خير، شو صار؟ ماشي، رجعت خنقت معه للآخر. قتلتني همك لك يا زلمة. يلا بسيطة، بكرة بنلاقي لك شغل تاني. كنت حكيت لك معه لمعلمي، بس ما من دون شيء أنا على أساسه نقطة معه. يا ويلك إذا بيعرف من زمان اليوم لأروح على البحر. حبيبي يا أبو حميد، والله ما لي غيرك يا زلمة. ضايق خلقي ومسكرة معي على الآخر اليوم. يعني هلا بفتح لك إياها مثل الملح. زحلة زحلة لشوف زي. مي؟ ليه ويني العروس؟ لك اسكت، قشطوني إياها الدرك امبارح، عنجد أنا فت بجلدي. لغيرك أبو حميد. يلا امشي امشي، هاي بعشتنا. عجتنا على القليلة عندك شغل. بتعرف شو؟ ما عارف شغلي كمان. والله ما حدا مرتاح.